بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم تلاوت کلام پاک دوسرے پارے کا 15 رکوع سے پورا پارا ختم کیا جا رہا ہے۔ غور سے سنیں، خاموشی سے سنیں۔ اللہ پاک اس کا آپ لوگوں کو اجر عظیم عطا فرمائے اور آپ لوگوں کی دل مرادیں پوری ہوں اور گھر میں سکون اللہ پاک پیدا کرے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت پیدا کرے، رزق عطا کرے، غیبانہ اللہ پاک مدد کرے۔ آمین ثم آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم تر الی الذین خرجوا من دیارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملائكة من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا نبي الله مبعث لنا مالكا نقاتل في سبيل الله قال هل عصيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت مالكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آيات ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف
لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا جالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعدهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه दूसरा पारा पूरा तिलावत किया गया है। अगर कोई इसमें गलती हो, कोई तलफ़्ज़ में फ़र्क हो, अल्लाह पाक माफ़ करे। और बाकी जितने लोग सुनने वाले अल्लाह ताला उनको भी कुरान पाक पढ़ने की हिदायत दे, नमाज पढ़ने की हिदायत दे, उनके घरों में खुशियाँ अल्लाह ताला लेके आए। जिस तरह कुरान पाक की तिलावत पढ़ोगे घर में सुकून पैदा होगा और खुशियाँ पैदा होंगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि।